بعد انتهاء الموسم وخروج نادي ريال مدريد بموسم صفري، يظهر كده ان ريال مدريد بيجهز لميركاتو تاريخي عشان يرجع نادي ريال مدريد للتتويج بالبطولات. وعلى عكس المتوقع يا صديقي واللي بيحصل دايما في اداره نادي ريال مدريد، ان الصفقات بتيجي على مزاج بيريز واللي هو بيبقى عايزه، ولكن الظاهر كده ان الصفقات بتاعه الموسم الحالي جايه على مزاج وعلى طلبات مدرب نادي ريال مدريد الجديد وهو تشابي الونسو. فيا ترى يا صديقي ايه هي اخبار انتقالات نادي ريال مدريد، سواء اللاعبين الراحلين او اللاعبين اللي جم بالفعل او اللاعبين اللي مطروح اسمائهم على ترابيزه نادي ريال مدريد؟ فكل ده يا صديقي هنتكلم فيه في حلقه النهارده، وبدون رغي كتير يلا بينا على التفاصيل. وخلونا نبدا يا صديقي بميركاتو اللعيبه الراحلين عن نادي ريال مدريد. وطبعا نبدا باهم واحد بالنسبه لي واللي انا هودعه ومش هقول له وحشني وانا ونفسيتي مرتاحه وضميري زي الفل، وهو القائد فاسكيز اللي خلاص بنهايه الموسم الحالي هيبقى انتهى مشواره مع نادي ريال مدريد وخلاص مش هنشوفه ثاني في النادي الملكي. ولكن يا صديقي في اليومين اللي فاتوا طلعت اخبار ان ممكن لوكاس فاسكيز يكمل مع نادي ريال مدريد لغايه نهايه كاس العالم للانديه وبعد كده يرحل عن النادي. وسواء ده هيحصل او مش هيحصل فهو بالنسبه لي خلاص اللاعب دوت انتهى مع ريال مدريد. واعتقد حتى لو فضل مع نادي ريال مدريد وكمل معاه لكاس العالم للانديه مش هيبقى في حسابات تشابي الونسو تماما، وهيبقى مجرد كماله عدد. اما بقى اللاعب الثاني يا صديقي انا حزين ان هو هيمشي من نادي ريال مدريد، وهو اللاعب لوكا مودريتش اللي الظاهر خلاص بيكتب بسطوره الاخيره مع النادي الملكي. وبنهايه الموسم الحالي هيتم رحيل واحد من افضل لاعبي خط الوسط على مدار تاريخ اللعبه هو لوكا مودريتش عن النادي الملكي، واللي برضه ممكن بشكل كبير جدا تبقى بطوله كاس العالم للانديه هي البطوله الاخيره ليه مع نادي ريال مدريد. وده يا صديقي بقى اللعيب اللي تودعه وانت زعلان ان هو هيمشي. اما بقى صديقي المفاجاه اللي حصلت خلال الكام يوم اللي فاتوا، وهو مشكله اللاعب البرازيلي رودريجو، واللي ظهرت في الصحافه بشكل كبير جدا خلال اليومين اللي فاتوا. والكلام كله بيتقال ان خلاص رودريجو واخد قراره بالرحيل عن نادي ريال مدريد، وان هو رافض تماما ان هو يلعب مع نادي ريال مدريد اي مباراه تاني. وكمان طلع كلام وقال ان هو رفض ان هو يلعب مباراه الكلاسيكو الاخيره. وده طبعا يا صديقي ليه اسباب وليه تراكمات على مدار الكام سنه اللي فاتوا، ان رودريجو دايما مش بياخد حقه من الاعلام، مش بياخد حقه كمان من الجماهير والتقدير اللي هو شايفه من وجهه نظره يستاهله. ده اللي محسسه على مدار السنين اللي فاتت ان هو مهما بيعمل مهما بيساوي دايما في لعيبه في الفريق هي اللي بتاخد الكريدت او هي اللي بيبقى عليها الضوء الاكتر. في السنين اللي فاتت كان مثلا في فينيسيوس وبنزيما، لما مشي كريم بنزيما الموسم اللي فات وجه مكانه بيلينجهام كان هو تقريبا هو واللاعب فينيسيوس جونيور هم الاكثر مدحا في الفريق، هم الاكثر تسليط الضوء عليهم خلال الموسم اللي فات، خصوصا بعد البدايه القويه جدا اللي بداها بيلينجهام الموسم اللي فات. عشان كده الراجل مستواه تراجع وحالته النفسيه برضو واضح ان هي مش احسن حاجه، وده اللي خلاه اختفى تماما عن الاعلان وما بقاش تقريبا يروح تدريبات الفريق. والظاهر كده ان هو خلاص واخد قراره بالرحيل عن النادي. وانا شايف من وجهه نظري يا صديقي ان ده منطقي جدا، وانا لو مكانه هعمل نفس اللي هو هيعمله وان هو هيطلب بالرحيل عن النادي. وفي اكتر من نادي مهتم بيه في الدوري الانجليزي، طبعا على راسهم مانشستر سيتي اللي كان واحده من مطالب جوارديولا الموسم اللي فات ان هو الراجل ده يبقى موجود معاه في الفرقه. ليفربول واحده من الفرق اللي داخله على الخط، وكمان نادي ارسنال، ان الثلاث فرق دول هم اكتر ثلاث فرق مهتمين باللاعب البرازيلي. فهنشوف لسه الايام اللي جايه مخبيه ايه لرودريجو وايه هو الفريق المستقبلي للاعب البرازيلي. ويا صديقي ايه رايك انت في اللي حصل مع رودريجو على مدار السنين اللي فاتت؟ هل شايف ان هو فعلا ما اخدش حقه من الاعلام وما اخدش حقه من الجماهير وان هو كان يستاهل مننا تقدير اكتر من كده، وده في الاخر اللي وصله للحاله اللي هو عليها وان هو خلاص مش عايز يلعب في ريال مدريد تاني؟ اما اللاعب الرابع يا صديقي واللي هنتكلم على احتماليه رحيله عن نادي ريال مدريد، وهو المدافع الالماني روديجر، اللي فيه كلام كتير جدا اتقال ان تشيلسي محتاجه ان هي او بتفكر ان هي ترجع اللاعب الالماني روديجر، وان ريال مدريد ما عندهاش مانع في رحيل اللاعب. فصديقي هل شايف ان الصفقه دي لو حصلت هتضر بنادي ريال مدريد والدفاع بتاعه خاصه في الموسم دوت؟ وهل انت موافق على رحيل روديجر من ريال مدريد، ولا شايف ان هو يكمل على الاقل الموسم الاولاني بتاع تشابي الونسو في الفريق عشان الفريق يستقر اكتر في المنطقه الدفاعيه اللي فيها مشاكل كبيره جدا من الموسم اللي فات؟ اما بقى صديقي بالنسبه لميركاتو اللعيبه اللي جايه لنادي ريال مدريد، فيا صديقي خلاص كده تقريبا بشكل شبه رسمي في صفقتين جم لنادي ريال مدريد، وعلى راسهم هو ارنولد القادم من نادي ليفربول، واللي ريال مدريد بيحارب عشان اللاعب ده يلعب معاه في بطوله كاس العالم للانديه. ولكن ليفربول ممكن يكون معصلجها شويه، فممكن يطلب من نادي ريال مدريد ان هو ياخد كام مليون عشان يسيب له اللاعب قبل ميعاد انتهاء العقد بتاعه عشان الراجل يروح لمعسكر نادي ريال مدريد اللي هيلعب كاس العالم للانديه. فهنشوف يا صديقي الايام اللي جايه هتخبي ايه في النقطه دي، وهل فعلا ليفربول هيستغنى عن اللاعب ومش هيكلف نادي ريال مدريد مبالغ، ولا هيصر ان هو ياخد مبلغ عشان يمشي اللاعب قبل انتهاء عقده. اما الصفقه الثانيه يا صديقي واللي بنسبه 99.9% انتهت لصالح نادي ريال مدريد، وهو المدافع ديان هويسن لاعب نادي بورنموث اللاعب الاسباني اللي كان عليه خناقه في الدوري الانجليزي وتشيلسي وليفربول وارسنال. ولكن يا صديقي هو كان مستني نادي واحد بس وهو نادي ريال مدريد، واللي تقريبا يا صديقي خلاص خلص الصفقه مع اللاعب ومع النادي، والوكلاء اللاعب موجودين في مدريد دلوقتي عشان يخلصوا الرتوش الاخيره في
في الصفقه. كسر العقد بتاعه كان تقريبا 58 مليون، دفعوا على خلال سنه ونص. ويعتبر دين هويسون من اللعيبه اللي كانت اهم المدافعين في الدوري الانجليزي الموسم الحالي مع المدرب الاسباني ايراولا، وقدم مستويات قويه جدا مع الفريق الانجليزي، وده اللي لفت الانظار ليه بشده. واعتقد ان هو هيبقى ركيزه اساسيه من ركائز تشابي الونسو في الخطه بتاعته لما يجي نادي ريال مدريد، واللي بتعتمد بشكل كبير جدا على المدافعين اللي هم بيقدروا يطلعوا بالهجمه من ورا لقدام بدقه التمريرات بتاعتهم وبالاعصاب الهاديه. وكل الحاجات دي متوفره في المدافع الاسباني الشاب دين هويسون. وبعد يا صديقي ما ريال مدريد خلص اول صفقتين وهم ارنولد ودين هويسون زي ما قلنا، وهو في طريقه لان هو يخلص الصفقه الثالثه في الانتقالات الحاليه، وهو اللاعب الاسباني الفارو كاريراس الباك الشمال لاعب نادي بنفيكا. ويا صديقي الباك الشمال طبعا مشكله كبيره جدا في نادي ريال مدريد وواضحه بقى لها كذا سنه، والمشكله تفاقمت الموسم الحالي باصابه مندي وابتعاده عن مستواه اساسا، وبرده فران جارسيا اللي ما قدرش ان هو يبقى اللاعب الاساسي او اللاعب اللي على مستوى نادي ريال مدريد. فعشان كده يا صديقي نادي ريال مدريد اتجه ليه ان هو سد الثغره الكبيره جدا اللي موجوده عنده في المركز دوت، وكان مطروح على نادي ريال مدريد او على طاوله نادي ريال مدريد اكتر من لاعب، منهم كاراريز وبرده اللاعب جريمالدو لاعب باير ليفركوزن اللي كان بيلعب مع تشابي الونسو في الفريق، وبرده سيو هرنانديز اللي واحد برده كان من اللعيبه اللي سابقه لنادي ريال مدريد، وبرده كان هو اللي عارض نفسه على نادي ريال مدريد، ولكن ريال مدريد كان تقريبا مخليه في اخر اختياراته. وبرده من اللعيبه اللي كانوا مطروحين بشده على طاوله نادي ريال مدريد وهو اللاعب المجري كيركيز الباك الشمال لفريق نادي بورنموث الانجليزي. ولكن يا صديقي ريال مدريد استقروا على المدافع الاسباني او الباك الشمال الاسباني الفارو كاريريز، واحده من اهم الاسباب اللي خلت نادي ريال مدريد تحطه على راس القائمه بتاعتها في المركز دوت، ان هو واحد من ابناء نادي ريال مدريد وتخرج من اكاديميه الشباب في نادي ريال مدريد. فليه لا اللاعب ده يرجع هو عارف الفريق، بسبب كمان ان هو لسه سنه صغير، والتطور الكبير اللي حصل له خلال الكام سنه اللي فاتوا خلى كل الانظار تتلفت ليه. وكان برضه وقت من الاوقات برشلونه مهتميه باللاعب، ولكن يا صديقي الفارو هي رغبته الاولى العوده تاني للنادي الملكي، والشرط الجزائي بتاعه يا صديقي هو 60 مليون. بيحاول ريال مدريد في الفتره الحاليه ان هو يقلل المبلغ دوت، ولكن لو ما قدرش ان هو يقلل المبلغ مع نادي بنفيكا هيضطر ان هو يدفع المبلغ دوت ويجيبه للفريق، لان هو زي ما قلنا هو الخيار الاول لنادي ريال مدريد في مركز ذهبي. فانت ايه رايك يا صديقي في اللاعب الفارو كاريراس، وهل شايف ان هو مناسب لنادي ريال مدريد ولا لا؟ فلغايه دلوقتي يا صديقي دول الثلاث لعيبه اللي يعتبر نادي ريال مدريد خلصهم خالص، وهو اولهم الكسندر ارنولد وثانيهم دين هويسن، وبرده ثالث لاعب وهو الفارو كاريراس اللي لسه متكلمين عليه. اما بقى الاسماء يا صديقي اللي لسه مرتبطه بنادي ريال مدريد وريال مدريد لغايه دلوقتي لسه ما اتحركش فيهم بشكل رسمي، فمثلا هنقول في قلب الدفاع واحد من خيارات نادي ريال مدريد يمكن هو الخيار المفضل لنادي ريال مدريد في الفتره الحاليه، وهو ويليام صليبه مدافع نادي ارسنال. ولكن الموضوع صعب جدا على نادي ريال مدريد ان هو يجيب اللاعب دوت من نادي ارسنال اللي مش هيستغنى عنه بكل سهوله، وحتى لو استغنى عنه هي نادي ريال مدريد هيدفع فيه مبلغ كبير جدا ممكن يوصل 100 مليون او اكتر. فعشان كده نادي ريال مدريد شاف ان هو حلم وكل حاجه، ولكن بيعتمد على تجديد عقد اللاعب مع نادي ارسنال اللي هو بيحاول يعمله معاه في الفتره الحاليه عشان يضمن بقائه في الفريق اللندني. فريال مدريد مستني وشوف المفاوضات ما بين اللاعب وبين النادي هل هتوصل لحاجه ايجابيه وان هو يجدد مع اللاعب، ولا ممكن اللاعب يرفض التجديد، وساعتها ممكن نادي ريال مدريد ويخش ويضغط على نادي ارسنال عشان ياخد اللاعب. اما اللاعب الثاني يا صديقي فهو واحد من لاعبي نادي ليفربول كوناتي، واللي بينتهي العقد بتاعه الموسم اللي جاي، وعشان كده نادي ليفربول بيحاول ان هو يجدد مع اللاعب، ولكن لغايه دلوقتي ما وصلوش لاي اتفاق، وده اللي بيخلي نادي ريال مدريد قاعد ومترقب للاعب ان هو ممكن يجيبه الموسم اللي جاي فري. فلسه هنشوف برضه الايام اللي جايه مخبيه ايه لكوناتي مع نادي ليفربول وهيجدد عقده ولا لا. نروح بقى للاعيب الوسط اللي مطروح اسمائهم على نادي ريال مدريد، واولهم وعلى راسهم واللي كان بطلب شخصي من تشابي الونسو وهو اللاعب زوباميندي لاعب نادي ريال سوسيداد، واللي خلاص طلعت كل الاخبار، وعم فابريزيو رومانو طلع وقال ان هو خلاص خلص مع نادي ارسنال. ولكن يا صديقي برضه طلعت اخبار امبارح ان لسه كل حاجه ما خلصتش مع نادي ارسنال، وان قدام نادي ريال مدريد فرصه ان هو يقدر يقنع اللاعب ويخليه ان هو يغير الوجهه بتاعته في اخر لحظه، وهيبقى مكسب كبير جدا لاعب زي زوباميندي في وسط ملعب نادي ريال مدريد. ومن اللعيبه برضه يا صديقي اللي نادي ريال مدريد كان مهتم بيها، وبرضه دي كانت من ترشيح من تشابي الونسو، هو اللاعب الالماني فيرتس اللي يا صديقي تالق بشكل كبير جدا خلال الموسمين اللي فاتوا مع نادي باير ليفركوزن وتحت قياده تشابي الونسو. ويا صديقي في عدد كبير جدا من الانديه بتتنافس على اللاعب دوت، كان على راسهم بايرن ميونخ اللي كان في فتره من الفترات قريب جدا من اللاعب، وبرضه نادي مانشستر سيتي في الدوري الانجليزي واللي يعتبر واحده من اهم مطالب جوارديولا، واللي بيعتبره هو المعوض لدي بروين في وسط الملعب الهجومي بالنسبه له في الفريق، وكلمه كمان وتواصل معاه بشكل شخصي باكثر من مره. وبرضه نادي ليفربول اللي ظهر على الساحه فجاه وابدا اهتمامه باللاعب. اما بقى يا صديقي في اليومين اللي فاتوا فظهر موهبه جديده كده ظهرت لنا من العدم، وكل الصحفيين المختصين بالانتقالات اللاعبين قالوا ان ريال مدريد تواصل مع اللاعب بالفعل وبدا معاه مفاوضات بشكل جدي عشان يجي لنادي
نادي ريال مدريد، واللاعب ده يا صديقي اللي بيطلق عليه ميسي الجديد او بيطلق عليه في بعض الاحيان يامال الارجنتين هو اللاعب فرانكو ماستانتونو. انا عارف ان هو الاسم صعب وتقيل شويه، ولكن اللاعب ده موهبه كبيره جدا من مواهب الارجنتين الشابه. هو لاعب عنده 17 سنه وبيلعب حاليا في ريفر بليت الارجنتيني، واللاعب ده مركزه هو صانع العاب، وبيقدر برضه ان هو يلعب كوينج يمين، والمركز ده ناقص بشكل كبير جدا عند نادي ريال مدريد. واللاعب ده يا صديقي بيلعب بقدمه اليسرى، وقدر في خلال 16 مباراه لعبها مع نادي ريفر بليت ان هو يحرز 5 اهداف ويصنع 4 اهداف، ويعتبر واحده من اهم المواهب في الارجنتين في الفتره الحاليه، والكلام كتير عليه جدا في الارجنتين. ونادي ريال مدريد يا صديقي واضح كده ان هو خلاص في طريقه ان هو يحسم الصفقه الرابعه من طريق اللاعب دوت، واللي ممكن يجي بعد كده لما يتم 18 سنه للنادي الملكي. فعايزك يا صديقي تروح تتفرج له كده على فيديوهات على اليوتيوب، وترجع تقول لي رايك في الكومنتات، هل شايف ان اللعيب ده ممكن ينجح مع نادي ريال مدريد؟ وبكده يا صديقي يكون خلص حلقتنا النهارده، واللي اتكلمنا فيها عن اخر اخبار نادي ريال مدريد واخر اخبار انتقالات النادي. يا صديقي لو وصلت هنا فما تنساش تنزل تهبط اللايك الجميل، تشترك في القناه لو مش مشترك، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وتنضم للعيله بتاعتنا. وقبل ما ننهي مش عايزين ننسى اخواتنا من الدعوه ان ربنا ينصرهم ويقويهم ان شاء الله. كان معاكم احمد مجدي من قناه 1 2 مع ميجو، والسلام. احلى بدايه واحلى ختام، سلام.